انت جبلتي والد سلطان عوض الله؟ ايه الكلام ده؟ لا طبعا ما شفتوش من ساعه ما رجع من مصر. كدابه، بعرفك لما بتكدبي. انطقي، جبلتيه؟ مين اللي قالك الكلام ده؟ اللي شافكم مع بعض هو اللي قال لي. جبلتيه ليه؟ انا ما عملتش حاجه غلط، انا جبلت في مكان عام جدا من الناس، كنت بساعده يوصل لاخوه. طمني يا ام، مفيش حاجه بيني وبين ادم. انتوا اللي حكمتوا علينا نفضل كده، كل ده عشان الارض والفلوس. بس تكون كل حاجه ولا تشوفي بنتك تتحسن. لولا يعيرون بيكي طول العمر كنت قطعة لسانك. اسمعي، ابوكي قالها زمان انك مش هتتجوزي ادم، وانا بقولها لك دلوقتي، انسي انك تتجوزيه. انا ما راضيه اشخصمك على عريس انت رفضاه. ما تخصبيش علينا واحد لا قابلينه ولا طايقينه.